نفسيا. فلما الست تبقى على وشها ابتسامه كده يبقى انت زوج ناجح. طب لو وشها ممسوح بالمكوى تعرف انك زوج فاشل. زوج فاشل وش مسؤول عنها جسديا ومفيش غيرك، ومسؤول عنها ماديا حتى لو هي بتشتغل. عمرك شفت في تكليل بيتكلم الزوجه خلي بالك منه ده يتيم وغلبان بيستحمى على اليد وكان حاجه؟ انت المسؤول عنها مش هي المسؤوله ايه؟ عنها. عشان كده بنقول ان لم يكن الرجل بيت فباطنا يسعى بالبناءون، ان لم يحدث الله في المدينه فباطنا يسعى ايه؟ البيت اللي ما فيهوش ربنا بيبقى فيه مين؟ الشيطان للاسف. عشان كده بيوتنا عباره عن كنايس صغيره بتصب في الكنيسه الايه؟ الكبيره. ابليس مين اللي عمل مشروع الجواز؟ ربنا. لما شاف ادم لوحده كده قال ليس جيدا ان يكون ادم وحده فاصنع له معيدا فيه. فرح ادم وما فرحش، فرح جدا لحم من لحمي وعظم من عظامي، فرح ما كانش عارف كده هيحصل له بس فرح كويس، فرح. لكن ابليس خطته ايه؟ جاله وراهم لغايه لما انطردوا اثنين من جهه وجه على الارض يعمل ايه؟ رئيس هذا العالم. انا اوقع البيوت الصغيره عشان اوقع الكنيسه ايه؟ كبيره. واحنا لا نجهل حيله. اوعوا تفتكروا ان ابليس هيسيبكم زوجين متفاهمين، اسره متفاهمه، لا. هيزرع بينكم حاجات كتيره جدا عشان تعمل ايه؟ تلخبطنا. لو احنا مش ماسكين في ربنا، ماسكين في بعض، ابليس هيعرف يضحك ايه؟ طيب عشان كده تعالوا كده، ربنا خلقنا متساويين في القيمه تماما. حد مختلف؟ احنا قدام ربنا احنا الاثنين ايه؟ واحد. فالراجل مش يجي قدام ربنا كده يقول له ايه؟ راجل اتفضل. بس احتمال الخطه تطلع بره. ليه؟ كل واحد هيحاسب على نحو ايه؟ اعمال. احنا قدام ربنا احنا الاثنين ايه؟ واحد. الفداء على عود الصليب كان رجاله بس ولا رجاله وستات؟ الاثنين. الاثنين. اوكي؟ كمان مواهب الروح القدس كانت رجاله بس ولا رجاله وستات؟ الاثنين. ايه الدليل على كده؟ من اول اصحاح في سفر التكوين خلق الله الانسان على صورته، على صوره الله خلقه ذكرا شابا. الايه الاصحاح الثاني على طول ليس جيدا ان يكون ادم وحده فاصنع له معينا نظيره يعني دايما. في رساله علمنا الرسول لآل الله يقول ايه؟ ليس يهودي ولا يوناني، ليس عبد ولا حر، ليس ذكر ولا انثى، لانكم جميعا واحد في المسيح. اذا احنا الاثنين في المسيح ايه؟ واحد. فسيادتك ما تشتيش الدور. صلى الراجل قدام ربنا هتتحاسب على نحو ايه؟ اعمالك. اوكي؟ طيب تعالوا نشوف كده ايه رؤيه ربنا للجواز. ربنا لما عمل مشروع الجواز عمل المشروع بطريقه صح. اول حاجه عندنا بنتكلم عليها الجواز المسيحي ده عباره عن عهد. صحيح بيتضمن عهد اللي بنروح بيه شهر العسل، لكن هو عهد وكسر العهد خيانه. عشان كده ما عندناش حاجه اسمها طلاق وانفصال والكلام الفاضي اللي احنا طالعين فيه من دول. ليه؟ جوازنا المسيحي عهد، احنا الاثنين بقينا ايه؟ واحد. عارفين لما تجيبوا ظرف جواب وتلزقوه بعد 5 دقايق حاول تفك الظرف يحصل ايه؟ بيتقطع. هو ده الجواز. هو ده الجواز. عشان كده كلمة جواز بالمسيحية يعني رباط مقدس. رباط مقدس. فكلمة عهد أو جواز يعني عبارة عن رابطة بتربط الراجل بإيه؟ بامرأة. طب تعالوا نشوف كده إيه دور الله في العلاقة؟ أنت ليه بتقول لازم يكون ربنا موجود في الجواز؟ يقول البيت اللي ما فيهوش مسبح عائلي دي مذبحة عائلية. خناقات وماشي في دماغي وعناد وتسلط وركوب دماغ والتاني لان ربنا مش اللي ملوش كبير بيشتري له ايه؟ كبير. يقول لك الرجل راس المرأة. ها بقيت الايه بتقول ايه؟ كما ان المسيح راس الكنيسة.
فلو انت مش راسك في المسيح وشغال بدماغك انت لوحدك هتعك عك السنين وجوازك هيبقى محكوم عليه بالايه؟ بالفشل. لكن طول ما انت خاضع لسلطه ربنا وكبيرك ربنا وبتراعي ربنا في كل امورك معاها هتبقى انت في حاله ايه؟ كويس. ايه دور الله في الجواز؟ الله في الجواز له 3 ادوار: شاهد، ضامن، شريك. شاهد على عهد الجواز ده، عشان كده لما بتعمل الجواز ده بتيجي قدام ايه؟ مذبح رب ايه؟ صمود، قدام الهيكل هنا بمين وسيط ربنا على الارض؟ الكاهن. هو اللي بيعلن ان انتوا الاثنين من النهارده هتبقوا ايه؟ واحد. طيب ربنا شاهد على عهد جوازنا؟ ضامن لنجاح جوازنا؟ امتى؟ لما نكون احنا الاثنين خاضعين لمين؟ لربنا. وشريك في الجواز، مش منك ليها، مش اصل انا مراتي بقى ايه وانا يعني معايا عقد جواز اعمل فيها اللي انا عايزه، لا يا حبيبي، او جوزك غلبان وطيب فاعمل فيه اللي انا ايه عايزاه، لا يا استاذ. حماكي مش عاملينها وعم جبس، حماكي مين؟ ربنا. فانت لو قصرت في اي حق هو عليكي انت كده بتخلي بالاتفاق مع مين؟ مع ربنا، وانت نفس الكلام. طيب تعالوا نشوف كده مع بعض. ربنا حدد ادوار، خلى الراجل راس، الرجل راس الايه؟ المرأة. ليه ربنا اختار الراجل يبقى الراس مش الست؟ انت مش قلت الاثنين واحد؟ انت مش قلت الاثنين عند ربنا واحد؟ طب ليه بقى اختار الراجل ما اختارش ست؟ غير دي عاوز سبب اكبر. هل معنى كده ان الراجل عنده عقل والستات ما عندهاش عقل؟ دي ثقافه المجتمع اللي احنا عايشين فيه. علميا المعلومه بالغلط، علميا غلط. فاهم ازاي؟ طيب هو في المسيح مفيش حاجه اسمها ذكر وانثى. فاهمين؟ زي ربنا قال كده: انا بالنسبه للطفل الصغير اكتر من الام من ناحيه ايه؟ رضع. ايه ده يعني يا رب انت فيك ده وده؟ اله كامل. عشان كده لما بنقول حته ليه الراجل هو اللي بيقود؟ لان الراجل بيغلب عقله على مشاعره. مش معنى كده ان الست ما عندهاش عقل، لا طبعا. مشاعرك انت ايه؟ بتغلبك دايما. لكن الراجل بتشغل عقله اكتر من ايه؟ مشاعره، مش بتتحكم في مشاعره. طيب لما كان ربنا بيختار اي مجموعه من البشر كان يعين لهم دايما قائد. مره يختار موسى يكون شعبه، مره يختار نوح، مره يختار ابراهيم. طيب تعالوا نشوف كده بعض اشكال من الراس. هل الراجل هو الراس بالشكل ده؟ بص على الصوره كده، هو ده الراس؟ هو ده قصد ربنا؟ ان انا محور الكون، ان العالم كله يدور حواليا، وان انا ايه؟ امي كانت بتاكلني وتحميني وتشغلني وتلعب لي شعري وتذاكرني وتاكلني وتضغطني كانها بتفتح على عيني. جيت اتجوز قامت مسلماني على المفتاح لمين؟ لمراتي. كويس؟ فمراتي هتقوم بنفس الدور اللي كانت بتعمله امي، بس زياده حاجه ما كانش ينفع الام تعملها. هو ده الجواز؟ لا طبعا. انت لو داخل الجواز عشان هتاخد اكبر مهله في حياتك. انت داخل الجواز تعطي مش تاخد. انت داخل تبذل نفسك من اجل من تحب. انت داخل بتدور في ساقيه طول النهار عشان تسعد قلب مراتك وولادك. هو ده الراجل. بص كده على الراجل شكل تاني. ينفع ده الراجل يرجع من شغله قاعد قدام التلفزيون والفلبينيه، عارفين الفلبينيه؟ عارفينها انتوا؟ تقريبا كلكم جايين من الفلبين. كويس؟ الفلبينيه تعمل ايه؟ تجيب له الاكل وهو قاعد قدام التلفزيون مأنتخ ولابس الشراب كده عشان ساعه، وتخش عليه بالغدا تشيل غدا، تخش عليه بالفاكهه تشيل فاكهه، لو في فاكهه اصلا، تخش عليه بالشاي تشيل شاي. كويس؟ والدنيا ماشيه ازاي؟ وكانه قاعد بس كده يقول لك وانا بعمل ايه طول النهار؟ وانا الجزء ده بعمله عشانكم. لا يا حبيبي،
وبعدين ترجع تندخ، مش ده الجواز. او نشوف صوره تاني هنشوفها كمان شويه، ان احيانا الراجل فاكر ان دوره في الحياه ان يبقى ماكينه اي تي ام، حط كارت في بطنه طلع فلوس من بقه كده، هو ده الدور. قول لي في تربيه الاولاد، بلاش تخش على الكاميرا عشان المشاكل الجواز مأثر عليك خالص. قول لي في تربيه الاولاد مين، بس انا مش عاوز اجابه موسيقيه، عاوز اجابه واقعيه. مين المسؤول عن تربيه الاولاد؟ انت متاكد؟ اصل دايما الرجاله تجاوب يقول لك ايه؟ المفروض احنا الاثنين، المفروض. لكن ده اللي بيحصل في ارض الواقع. اللي بيحصل في ارض الواقع مين اللي بيربي؟ الستات. وعاوز اقول لاخوات الرجاله هي الام مدرسه. الستات دي ما الام مدرسه معاك. الام مدرسه. تخيلي ان لو الام مدرسه الاب جامعه. ايوه بس يكون بدور، عاوز اقول لكم بس عشان ما تتخموش في الدور اللي انتوا فيه. لسه جاي دور، احنا لسه بنتكلم في الرجاله. ايه رايكم في تربيه الاولاد؟ دور الاب اخطر من دور الام. ايه جاي دي عليك كده؟ ده مش جاي عليك. ابنك مش هيتعلم الرجوله من امه الا اذا كنت متجوز واحد صاحبك، ده لسه ما وافقتش عليه. ابنك هيتعلم منك ازاي يبقى راجل، ازاي يبقى زوج، ازاي يبقى اب، ازاي يبقى يدين اسره. فلو انت مش موجود هيتعلم ده من امه، تبقى بنت. هتقول لي الحمد لله خلفيتي بنات، اجمل عطيه ربنا اداها لنا. ايه رايك ان البنت محتاجه اب اكتر ما محتاجه ام؟ ليه؟ انت اول راجل في حياه بنتك، انت اول قصه حب بتعيشها البنت. علاقتك ببنتك بتحدد بشكل كبير جدا علاقتها بجوزها في المستقبل. فلو شافت فيك الاب المستقيم ابن ربنا، لما تيجي تتجوز عاوزه واحد زي مين؟ زي بابا. لكن لو شافتك اب لغايه ما تفرج هتستبدلك باول زبون، ودي هترجع لك بعد 15 يوم جواز فاشل. ليه؟ هتطلع كل الكبت بتاع ابوها في مين؟ في جوزها. جوزها يقول لك انا جاي عليك ايه؟ خد يا عم المصيبه بتاعتك خليها عندي. لا في ام فلما تكون الام مدرسه انا معاك، بس الاب جامعه، بس يكون بدور. دورك في الحياه مش انك تجيب فلوسه بس. انت مسؤول عن مراتك نفسيا وعاطفيا وجسديا. ربنا ما قالكش انت مسؤول عنها ماديا بس. طب عاطفيا هتجيب؟ قول لي الستات دي اللي بتحب تاكل بولادها تحب تسمع مين تاني غيرك؟ انا راجل مصدق انا ما برضاش. طب دي تحب ازاي يعني؟ وتسمع كلام حلو منين؟ من حد على الفيسبوك. وطبعا ابليس موجود في الفيسبوك. يعمل ايه؟ يبعت لها ترنيمه، تبعت له ايه، يبعت لها وعظه، تبعت له مش عارف ايه، وبعد كده يقول لها بحبك جدا. طبعا واللي عندي ده اللي واقف تصدق حالك ده يعني في ايه؟ هل ده مبرر ان تسمع حد تاني في الدنيا حتى لو ما بيرضاش؟ كلهم قايلين بدورهم بالكل. وصل يعني واحد الضرب بيبقى دافع عن طقش مناخيره وكده زي ما هو تبقى قايلين الموضوع. بس هل ده مبرر ان تعمل حاجه زي كده؟ فاهمين القصه ايه؟ طيب عشان كده ربنا في الآية بتاعت رسالة معلمنا بطرس الأولى بيخاطب الرجالة. يقول إيه بقى؟ أيها الرجال، أيها يا رب، بيخاطب مين؟ الرجال. كونوا ساكنين بحسب الفطرة، شغل دماغك. أعقد كائن خلقه ربنا على وش الأرض المرأة. ليه؟ مفيش ست زي التاني. هي غير أمك، غير أختك، غير مرات أخوك، غير سلفتها، غير زميلتك في الشغل. بيبقوا اتنين بنات توأم، بس دي الشخصية دي ايه؟ شخصية ايه؟ ادرس مراتك وافهمها. في شغلك شاطر جدا، في معاملاتك فاشل جدا، ما تدرسها. معلمنا بطرس بيقول الكلام ده. كان بابا شنود زمان يقول مراتك كالقيصار
الاجاد العزف عليها سمعته اطيب الالحان. ما بتعرفش تعزف هتسمع نشاز. اتعلم تعزف. كونوا ساكنين بحسب الفطنه مع الاناء النسائي كالاضعف. والمراه مش كائن ضعيف، هي كائن رقيق ودقيق وحساس، مش بتعامل واحد صاحبها. مرأة محتاجة معاملة خاصة جدا. كونوا ساكنين بحسب الفطنة مع الإناء النسائي كالأضعف معطينا إياهن الكرامة. إيه ده؟ ندي الستات كرامة؟ ده أنت لما تهمها كده تبان قدام الناس إنك إيه؟ راجل. راجل إيه؟ أنت لما بتحترم مراتك قدام أهلها ولا قدام ولادها ولا قدام الكنيسة كلها، أنت المستفيد. طب المستفيد إيه؟ اولا لما بتحترم مراتك قدام الناس بتقول عليك شخص متحضر، شخص راقي. اثنين، هيحترموا مراتك لانك انسان محترم. ثلاثه، هيحترموا مراتك في غيابك لان دي مرات الراجل اللي ايه؟ محترم. مين قالك ما تخش تجيب مراتك قدام الناس؟ عارفين مثل الشعب يقول لك ايه؟ اللي يقول لمراته يا عوره الناس تلعب بيها ايه؟ لا، احترم مراتك قدام الناس تحترمك وتحترم مين؟ مراتك. مراتك كل ما تحتويها دافع عن كرامتها، لان كرامتها من كرامتك. واللي يجيب مراتك يهينك انت شخصيا. واوعى تكون زوج متخلي. متخلي يعني ايه؟ انا اركز في شغلي وبس، سيبوني اجيب لكم ايه؟ فلوس. انا مش عاوز وجع دماغ وعاوز اروح الاقي عيال شاطرين لوحدهم، ما اعرفش شاطرين ازاي وناجحين ومتفوقين، والمدام سندريلا رغم الستات بعد الجواز بتقلب غوريلا، لكن معلش كويس. هي كانت في الخطوبه سندريلا بتتحول كده بعد الجواز، ما اعرفش فيه ايه. بعدين انا بتكلم على الستات مصابين كويس، مش انت كويس. اوعى تهينها ولا تسمح باهانتها قدام ايه؟ اي حد. مطلوب من الراجل انه يكون قائد. قائد يعني ايه؟ قائد قوي حكيم. المركب اللي فيها رئيسين يحصل لها ايه؟ تغرق. فالست لما تلاقي الراجل مش قايم بدوره تعمل ايه؟ تقوم واخده هي ايه؟ دوره. اوعي تاخدي دوره. شجعي جوزك انه يقوم بدوره، لكن انت ما تاخديش ايه؟ دوره. ليه؟ عارفه لو انت قلت له ايه؟ خليك انت في شغلك بقى، سيبني انا في بيت بيتي ومسلم في بيتي. عارفه بعد 20 25 سنه جواز هيبقى ماشي جنبك زي الفل، اصبع مكرمش كده زي الفل، وانت جالك ضغط وسكر وجايلك ذبحه وهتروحي فيها. ليه؟ هو انت وانت مش شايل ايه؟ شيله. ربنا مدي الراجل السلطه ان يبقى قائد. قائد قوي. قوي مش انه ندي ايده على مراته، مش دي القوه، بالعكس ده علامات ضعف. قائد قوي بمعنى ايه؟ الست ما تحبش الراجل ضعيف الشخصيه. نجيب من الاخر. ودايما عاوزه تحس ان جوزها كده له مهابه. مهابه مش اول ما يخش البيت ايه يا عم انت داخل فين؟ لا طبعا. مهابه من شخص محترم، شخص ليك شخصيتك، ليك قوه في شخصيتك. كمان تبقى جنبها وقت الازمات. مش اول ما تروح البيت كده لقيت فيه مشكله اقول لك ايه؟ هدي انا مش فاضي انا داخل انام. لا، لما تكون محتاجاك تكون اول واحد ايه؟ جنبها. ولما تخش البيت اول حاجه تسال عنها، تسال عن مراتك مش عن الاكل والعيال. انا متجوز بقالي 40 سنه. اول ما اخش انا جدي عندي حفيد 10 سنين وحفيد 7 سنين. عاوز اقول لكم اول ما كنت اخش البيت زمان اخش اسال، مره بسال المدام كده ولا عامله ايه؟ لقيت ملوخيه وفراخ، ايام ما كان في فراخ كويس، ملوخيه وفراخ ورز وكده. عارفين ما اعرفش ده حلو يعني. كان في فراخ كده، دلوقتي بقى في اجزاء وهياكل كويس. طبعا حتى الفرق ما بقتش كامله، المهم عليها لان تجيبها قطاع. فبقول لها عامله ايه؟ فتقول لي ملوخيه وفراخ ورز كده. بقول لها لا انت عامله ايه؟ تقول لي بجد يا بنتي؟ بقول لها ايه خير؟ تقول لي لا فرق معايا
الاكل. اول حد تسال عنه كان مش الاكل. طبعا ما كنا انا اطمنت على الملوخيه، لكن هي دي القصه. القصه ايه؟ بس فرق معاها ايه؟ ان انا بسال عنها قبل الايه؟ الاكل. ابص ايدك شغل سنانك، ربنا مش مديها لك تاخد فيها لفه. شغل دماغك، عارف لو طلعت جبكه وخطه ربنا هيرجعك تاني. انا مديها لك عشان تشغل دماغك مع مراتك. مهم قوي ما تبقاش مستبد ومستأثر، خش ايه تزعل ليه والله عامل كده تتجوز زعل. تعرف مش فاهم. كمان اوعى تكون ضعيف الشخصيه واحنا قلنا كده. وعاوز تعلم ولادك ازاي تبقوا رجاله تتصرف قدام ولادك كراجل. ليه؟ ولادنا زي ما احنا عايشين مش زي ما احنا ايه؟ عايزين. كمان مهم جدا جدا يقول ايه؟ اعظم درس نديه لاولادنا اللي احنا نعمله مش اللي احنا ايه؟ بنقوله. كان البابا شنودة يقول كده الله يرحمه: يا رب اجعلني ان اكون درسا لا مدرسا. تكون درس بتصرفاتك، شخصيتك. كتير من الولاد يقول لك بابا كان اعظم راجل في الدنيا. بابا انا ما شفتش ارجل منه. بابا كان في قيادته للبيت وفيه ولاد يقولوا بابا واحنا ما شفناهوش اصلا. عارفين بقى عندنا مصيبه ان في اباء ما عرفوش ولادهم في سنه ايه. تخيلوا احنا شفناه بعيد. مره اب كده عرفت علاقته كان لسه في اول السنه او سنه دراسيه، فجاي يقول لي عرفت اسمك ده ابني ولا حقوق. قال له تجاره. فالواد يقول فالاب عاوز يدار كام سنه؟ قال له ما تجاره زي حقوق. تعالى دخلت طب كويس ما الاثنين زي بعض. قال له اذا كنت انت اللي كاتب الاستماره احنا بنعمل ايه؟ ايه اللي احنا بنعمله بجد؟ عشان كده اكتر البيوت المليانه مشاكل اللي فيها الاب مش قايم بايه؟ بدور. وكانه متجوز واحده تحرس له العفش اللي ابوه جابه. لا طبعا. انت هتتسال عن مراتك، هتتسال عن ولادك، هتتسال عن مستواهم الروحي، لانكم اشابين. اشابين يعني ايه؟ يوم المعموديه وقفت انت ومراتك كده يعني قدام المعموديه بتقول ان احنا هنسلم الايمان الحقيقي لمين؟ لاولادنا. ولادنا فين في الكنائس دلوقتي؟ يا واقفين على المواصل، واقفين هنا يا بيتابعوا مسلسلات، يا بيتفرجوا على الموبايلات. وابنك اللي عاوز موبايل ايفون ب 70-80 ألف. قول الله يرحم جدك كان ماشي في البيت براديو تنظيرهم في قفاها 80 قرش. هو الايفون ب 70-80 ألف ده بيتركب. عشان ايه؟ لان ولادنا خلي بالكم طول ما انتم مش موجودين قدامهم. طب انت ايه؟ انت متجوز الشغل اشتغل، بس احنا عاوزين ايه؟ هات لنا بقى طلباتنا بقى، هات لنا حاجتنا، هات لنا وبتاع. والطموح المادي ملوش ايه؟ سقف. ودي كارثه. طيب في بعض الرجاله بقى يقدموا وعود ورديه. ايام الخطوبه كده يقعد يقول لمراته الكلام ابنوني لما بيتحطوا كلكم اتجوزتوا عارفين ان كل اللي اتقال حماده وان بعد الجواز حماده تاني. مش كده؟ هو ده اللي اتقال كده. بصوا بجد الوعود الورديه. انا عمري ما هتغير بعد الجواز. طبعا بعد الجواز بشويه تقول لك ايه؟ لا مش ده اللي عرفته ايام الخطوبه. ليه يا ماما؟ هو صدقني هو تقول لك لا مختلف تماما. اتغير. ليه؟ خلاص ده جوازنا صار هتروح فين؟ خلاص لبست في الحيطه. لا طبعا. لا طبعا. مصيبه ثانيه يقول لك هساعدك في شغل البيت. ما دام انت موظفه وانا موظف هساعدك في شغل البيت. عارفه بعد الجواز امي كانت شايله البيت وبتعمل. فانا عاوزك تكوني زي مين؟ زي امك تيجي يعني داخله السبع حاجات. اولا اتجوزت راجل مفتري وخلفت عيال يعني ربنا يساعدك. فدي داخله السبع. ايه اللي بيحصل؟ مفيش. هتقول لك طب احنا خلص طبق سلطه ايه؟ هو انت لما تقطع خيار بالطول ولا بالعرض ولا كده سلطه دي هتفرق معاك حاجه؟ بس هي تبقى يا عيني موظفه والاثنين في مكتب واحد عند الحاجه دي. الاثنين بيشتغلوا مع بعض واتعرفوا على بعض في الشغل. ده من زمان في الشغل.
دول اتجوزنا من 4-5 سنين كده وربنا ادانا ولدين زي الفل. بتقول يعني ايه اللي بيحصل؟ اول ما اصحى الصبح اصحى الولاد الساعه 6 عشان الباص هيجي ياخدهم بتاع المدرسه. فاعمل سندوتشات للولاد والبسهم وده وانزلهم. واصحى 7:15 كده اصحيهم. اول ما اقول له صباح الخير يقول لي نسكافيه. يقول لي حتى من الربع صباح النور. اقول صباح الخير نسكافيه. فتخش تعمل نسكافيه وتعمل سندوتشات ليها وليه، ما هم الاثنين في مكتب ايه؟ واحد. يقعد يهنكر كده في الشغل ساعه ساعتين وبعدين ايه؟ يفطر وبعدين يقول لها بقول لك ايه؟ المدير بعت لي. هو ده المدير بعت ولا مين؟ المدير بعت لي وعاوزني فخد الشغل بتاعك خلصيه على منزل الشغل المدير عايز ايه؟ تقول لي يطلع امتى؟ وقت الانصراف. طب هو المدير كده هو بيتسكح لقلب المصلحه وهي بتقوم بدورين. يروح البيت يخش بهدومه على السرير بهدومه كده هي تعمل ايه؟ تقلب الخضار على اللحمه على مش عارف ايه ده كده عشان زمان العيال ايه؟ يجيبوا العيال من المدرسه تغيروهم ده خلاص الاكل صح بابا. يصحى يوم الكلام ده يخش ينام تاني بعد ما كان تاني يخش ينام تاني والعيال تنام. هي تلم المواعين وتلم الاكل وتلم ده وده وتفتح الشنط عشان تشوف الواجبات بتاع العيال وبعدين هو يصحى شاي كويس. دكتور تمسك عين من العيال ذاكرته يقول ايه انا هفرغهم عيال الاغبياء هتحطوا خطك كراهه في العمليه التعليميه. فتقول لي هو ده عدل ربنا؟ هو ده عدل ربنا؟ هو انت بتعمل كده؟ قال لي اه ممكن تعمل كده. امك الموظفه ليه؟ طب دي موظفه مش دعوه. طب يا ابني يعني فين العدل؟ مفيش ملوش دعوه. اسهر جنبك في تعبك اول ما كيلو عارفين بيجي لنا فرصات كده عيال ما بلاقيش كده 2 كيلو 3 كيلو ولا كده خد الواد النبي بره انا عاوز انام شغل الصبح. طب بدل ما تساعدني انا ما نمتش طول الليل انا تعبان. شد اللي عاوز تخلفي يا خد اشرب. طب هتعاقبها وبعدين هتكوني دايما اول اهتماماتي كانت كده انت اخر حد يفكر فيه. ايه ده؟ وانا المنهج طلع صح مش ده الواقع ولا انا جاي طب خلاص صعبان عليكم ليه قوي كده؟ ما عليك هتفضل اجمل في نظر كده يبقى ماشي جنب مراته في العشر وبعدين عامله زي عربيه اسعاف بص عليه مش فاهم طبعا هو بيقارن. ما علينا. الست عاوزه الراجل يبقى فارس بني خدام فارس بني خيبان جايه بحصانه هنا كف جسمه هو يبقى فارس. كمان مطلوب منك انك تبقى بتحايل على مراتك. عندنا الراجل في الصعيد يبقى ماشي كده بالخرزانه يقطع عكه كويس ومراته وراه 3-4 متر لو حد شالها من وراه ولا هيحس بيها وتقريبا بيبقى فاصل بس تقريبا بيروح يلاقيها. ايه يا عم في ايه؟ انتوا عارفين في وسط الزمن في تحرش وفي اذى حط مراتك قدامك حط ايدك على كتفها. عارف لو تقصي على راجل في الشارع ماشي لما الاقي الراجل ده حاطط ايده على الست دي عمره ما يفكر يمكن ده. ليه؟ ايوه معاه عطر كويس؟ رغم ان الراجل لو حاول يتحرك فيها هيجري لكن عليه يعني معاه عطر. فدي القصه ايه؟ طيب كفايه كده على الرجاله خش على الستات. ايوه الرجاله استوت